السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم لا جيب دو باز. دونك لا جيب دو باز بالعربيه هي الصايه الاساسيه اللي غادي نخدموها، وغادي نخدموا لا تاي 42. دونك وريتكم كيفاش تاخذوا لي ميزور. دونك اللي ما خداش لي ميزور وما عرفش كيفاش ياخذ لي ميزور يمشي للدرس الثاني وعاد يجي يتبع معنا هاد الدرس، لان لا ما عرفش ياخذ لي ميزور دونك ما غاديش يعرف يتبع معنا. خذوا الدرس الثاني وعاد جيو بداو معنا. دونك غادي نخدموا لا جيب دو باز. دونك لا جيب دو باز انا غنخدم في الطابلو وانتم حاولوا تاخذوا البابي فور ديالكم. باردون غنوريكم هنا البابي فور غتجيو بحال هكذا وتاخذوا واحد 10 à 15 سنتيمتر. دونك خذوا اللي بغى يدير الترجمه بالعربيه والفرنسي باش تقدوا الورقه ياخذ حتى 20 سنتيمتر من هنا لهنا، ياخذ 20 سنتيمتر وتراسي واحد لا لين ديالته بحال هكذا. دونك اللي غادي ياخذ غير بالفرنسي يقدر ياخذ غير 10 سنتيمتر. دونك غادي تخدموا في لافوي ديالكم بحال هكذايا باش غادي تاخذوا لي ميزور ديالكم. دونك غادي ناخذ هكذا وغادي نخدم. غادي لو تيتر ديالنا العنوان تاع الدرس هو لا جيب دو باز. لا جيب دو باز تاي 42. دونك عندنا لا جيب دو باز تاي 42. غندير معكم ان بوتي رابيل تاع لي ميزور. دونك هنا كنحطوا الالاستيك على لا بارتي لا بلو كروزي هنا في لا تاي، وهنا كناخذوا l'élastique sur la partie la plus forte. Donc غادي ناخذوا 4 mesures. غناخذوا la ligne de taille, la ligne ديال الباسان، le contour ديال الباسان، la hauteur ديال الباسان، وغادي ناخذوا la longueur تاع لا جيب. la longueur تاع لا جيب بالنسبه لا تاي 42 على حساب لا فو ديالكم خذوا 60 سنتيمتر. دونك غناخذوا 60 سنتيمتر. ودائما ملي كنبغيو نخدموا اون جيب كنزيدوا لا سوبليس دو 4 سنتيمتر. دونك سي تري فاسيل. 4 ميزور: الكونتور ديال لا تاي، الكونتور ديال الباسان، لا هوتور ديال الباسان، لا لونغور ديال لا جيب اي لا سوبليس. دونك هنايا الكونتور ديال لا تاي. نتمنىكم تكونوا قلتوها في راسكم، هي 72. والكونتور باردون نكتبوا دو لا تاي. الكونتور دو باسان 101. la hauteur du bassin 22. longueur jupe غناخدو 60. نشوف هنا واش بقات لك 60. فوالا سي بون 60. بالعربيه دورة الحزام 72. دورة الحوض 101. طول تاع الحوض 22. قاعد لي ميزور شفناهم في الدرس اللي قبل من هذا، كومون ابروندر لي ميزور. دونك هادو كاع خدمناهم. طول الصايه غناخدو 60. وغناخدو لا سوبليس. دائما في لا جيب كناخدو لا سوبليس 4 سنتيمتر. غنكتبها هنا باش يبقى لي اتساع. لا سوبليس 4 سنتيمتر. دونك انا ما جاتليش في راسي لا سوبليس بالعربيه، دونك غنكتب 4 سنتيمتر. حتى فكرتها عرفتها نعاود نقول هي اللي داك الاتساع اللي كنزيدو هو لا سوبليس 4 سنتيمتر. لا سوبليس 4 سنتيمتر بالعربيه ما عرفتهاش. تعتقنا ادريس
المرونة شكرا. المرونة هي 4 سنتيمتر. المرونة هذه تاع دريس 4 سنتيمتر 4 سنتيمتر. دونك من بعد غادي نخدموا لي ميزور ديالنا، غنطراسيو لي لين دو كونستركسيون هما الاساسيين، الخطوط الاساسيه هما اللي غادي نطراسيهم. دونك هنايا غادي نبداو بلا طاي. دونك لا طاي غنسميو لين دو طاي. دونك غناخذ باغ اكزومبل خديتو 15 ولا 20 كل واحد على حساب اللي خدا. دونك غناخذ من هنا باش نخلي ليا 60 سنتيمتر. دونك باقا عندي، دونك نحاول ناخذ هنا نشوف شحال خديت. دونك هنايا بالنسبه لي انا خديت 23 باش نمشي لا لين ديالتي دوات غناخذ 23. دونك 23 دونك غنحاول تكتبوا كلشي هادشي. دونك غنحاول ناخذ 25 لان ما جاتنيش. انا غنحيد هاد لاسوبلاس نحيدها هنا باش نكتب تبقى ليا 23 مقاده. دونك 23 دونك نطراسي لا لين ديالتي. هادو هما لي لين دو كونستركسيون اللي غادي نطراسي الخطوط الاساسيه ديال لا جوب. هنا عندي لين دو تاي غنكتب عليها لين دو تاي. لين دو تاي. من بعد غناخذ لا اوتور. هذه دورة الحزام هي اللي غنديروها هنا لين دو تاي. من بعد غناخذ طول تاع الحوض. طول الحوض هو لا اوتور دو باسان. دونك من لا لين دو تاي غادي نهبط 22. دونك غنجي غناخذ 22 ديالتي بحال هكا 22. تندير دي بوانتيي باش كومسا باش يبقى عندي لا لين ديالتي دغوات. فوالا 22. دابا هادو هما لي لين ديالي اللي كندير نطراسهم. هنايا لا لين دو تاي هي هادي لين دو تاي. هنا لين ديال الباسان. لين ديال الباسان كنهبط بلا اوتور ديال الباسان 22 وكنطراسي لين دو باسان. كلشي عندكم مفهوم. لين دو باسان. ملي طراسيت لا لين دو تاي هبط 22. ملي هبط 22 دونك انا وصلت لا لين دو باسان. دونك هنايا غنكتب لا اوتور دو باسان. لا اوتور دو باسان. وهنايا طول تاع الحوض كي تيغالا 22. باش تعقلوا عليهم من هنا لهنا هبطنا 22. حاولوا تكتبوا لان ابري غنحاول نمسح باش نلقى فين نخدم. دونك لا اوتور ديال الباسان 22. ابري عندنا لا لونغور ديال لا جوب 60. دونك من لا لين دو تاي غنهبط بالطول اللي بغيت تاع الساير. دونك عندي 60 غنجي وغناخذ 60 سنتيمتر. 60 سنتيمتر.
دونك تراس لا لين ديالتي اللي هي لا لونغور ديال لا جوب 60 سنتيمتر. فوالا هنا 60 سنتيمتر. دونك من لا لين دو تاي طول تاع السايق لا لونغور ديال لا جوب عندي 60 سنتيمتر. دونك من لا لين دو تاي حتى لا لونغور تاع السايق 60 سنتيمتر طول تاع السايق. دونك اون فوا كناخد 60 سنتيمتر هاد لا لين كنسميوها لو با دو لا جوب، هو لتحت تاع السايق فين كيوقف طول تاع السايق. هنا كنكتبو لو با دو لا جوب. دونك هاهما درنا لي لين فيرتيكال باردون اوريزونتال، هاهما تراسيناهم لا لين دو تاي 22 ligne du bassin 60 cm le bas de la jupe. Après on a le contour de la taille divisé par 4 et 101 contour du bassin divisé par 4. Donc 72 divisé par 4 est égal à 18. Le contour du bassin عندنا 101 divisé par 4 est égal à 18. فوالا دورة الحزام ديفيزي باغ نقسمو على 4 كتعطينا 18، ودورة الحوض كتعطينا 101 كنقسمها على 4 كتعطينا 25.25. دونك بالنسبة للظهر كناخدو 101 divisé par 4 pardon كتعطينا 25. دونك هنايا غادي نخدمو لو دو، غادي نجيو هنا ونكتبوه لو ميليو دو هنا الظهر تاع لا جوب. دونك هاد لو ميليو دو غنخدمو الظهر. دابا السايق بحال كنخدمو لو ان كار ديالها الربع، لان هنايا ديفيزي باغ 4. الظهر غادي تخدم الربع والقدام غادي تخدم الربع. دونك كنخدمو بلو ان كار في الظهر ولو ان كار في لو دوفون. دونك هنايا كنخدمو بلو ان كار كناخدو لو ان كار. دونك هنايا علاش كنخدمو بلو ان كار؟ حيت كيكون عندنا بحال كتوب مدوبل. دونك هنايا كنحطو الثوب كيكون عندنا الثوب مدوبل بحال هكذا. دونك كنخدمو لو ان كار باش ملي كنحطو هنايا لو دوفون كيكون سون كوتور كيعطينا جوج، والظهر كيعطيونا جوج. دونك جوج هنا في لو دو جوج في لو دوفون هما 4. داكشي علاش كنخدمو بلو ان كار. دونك هنا عندنا 101 ديفيزي باغ 4 عندنا 25. دونك غادي نجي هنا وناخد من لو ميليو دو من الظهر النصف تاع الظهر كناخد 25. دونك غادي نجي هنا غناخد 25 pour le bas la même chose كناخدو 25. فوالا وكنطراسيو لا لين ديالنا هكذا. هنا كتشوفوا عندكم ان ريكتانغل ديالكم. دونك هنا 101 divisé par 4 est égal à 25. هذا لو دو ديالنا. دونك من بعد غادي ناخدو 25 101 divisé par 4 est égal à 25 كنزيدو عليها. قلنا لكم بان عندنا بالنسبه لا جوب كتكون عندي لا سوبليس 4 سنتيمتر.
هي اس. لا سوبليس 4 سنتيمتر. دونك هاد لا سوبليس فين كنزيدوها؟ كنزيدوها غير في لو دوفون، غير في القدام. دونك هنا حيت كيكون عندنا لو تيسي مدوبل كناخد هاد 4 كنديفيزها باغ 2 حيت ملي غيولي عندي الثوب مدوبل هي 4 ديفيزي باغ 2 غتعطيني 2. دونك كندير 101 divisé par 4 est égal à 25. 25 plus 2 ديال la souplesse plus 2 ديال la souplesse est égal à 27. 25. Donc كنجي كناخد من le milieu devant كناخد 27. 25. دونك كنجي هنا كنتراسي 27 25 لي بوين ديالي باش نمشي عندي لا لين دغوات 27 25 فوالا. كنت جو رجويندر لي بوين ديالي هكذا. دونك هادو هما لي لين دو كونستركسيون ديالنا. دونك غندير لكم ان بوتي رابيل بالزربه باش لا كاتريام لوسون نعاود نديرو لو دو عاد ابري نديرو لو دوفون. دائما كنخدمو بلو دو حيت ملي كنخدمو لو دو كيسهل علينا لو دوفون. دونك هنايا غتاخدو لي ميزور ديالكم contour de taille, le contour du bassin, la hauteur du bassin, la longueur de la jupe ou la souplesse. اي سايه بغيت نخدمها كناخذ هاد لي ميزور بحال هكايا والعبارات بحال هكايا. دونك اي طاي كنخدموها بحال هكا. اللي خاصكم تعرفوا تاخذوا الكونتور ديال لا طاي كديفيزيو باغ 4. contour du bassin pardon 101 divisé par 4 كتعطيني 25 ولا souplesse كنديفيزيوها باغ 2 وكتعطينا 2. دونك دائما لو دوفون كيكون كبر من لو دو. دونك عندنا بالنسبه للو دو كناخذوا 101 divisé par 4 25 كناخذها 25. بالنسبه للو دوفون كناخذ 27 دونك هادو هما لي لين ديالكم. دونك حاولوا تاخذوا وتخدموا ودخلوا لداك الشيء راسكم مزيان باش الدرس المقبل ان شاء الله تجيكم الخدمه سهله. دونك نتمنى الدرس يكون يعجبكم واللي عجبو ما يبخلش علينا ويشجعنا باللايك. شكرا.